شاومي مي A2 لايت ضد انفينكس نوت 5. الاثنين بيقدموا اندرويد خام وضمن مشروع اندرويد 1. فمين فيهم هيكسب الصراع على فئه من 3000 ل 3500 جنيه؟ ده اللي هنعرفه في الفيديو ده. السلام عليكم، انا احمد مدحت من فون فور يو، وانت دلوقتي على قناه فون فور يو. في القناه دي هتلاقي مراجعات موبايلات وكلام عام في التقنيه واخبار تقنيه، فلو مهتم بالمواضيع دي كلها اتاكد انت تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل الفيديوهات الجديده. ولو انا ساعدتك تاخد قرار في الشراء ما بين واحد من الموبايلين دول، فروابط شراء الموبايلات دي هتلاقيها تحت في الديسكربشن، لو اشتريت منها هتكون بتدعمني. وطبعا الموبايلات دي موجوده في كل محلات الباشا، ومواصفاتها هتلاقيها على موقع عده.com. ويلا بينا نبدا الفيديو. والفيديو ده هتكون مقارنه سريعه جدا بين الموبايلين، يعني مش هاخد في تفاصيل كتير في الموبايلات، هقول بس مين بيكسب هنا ومين بيكسب هنا، لان انا عملت مراجعات مفصله جدا على الموبايلين، هتلاقيهم في الاي اللي هتظهر فوق دلوقتي، وهسيبوا برضو لينكاتهم في الديسكربشن تحت. ونبدا اول حاجه بالتصميم. تصميم الموبايل شاومي تصميمه بيجي بمزيج من المعدن والبلاستيك، ومسكته قويه في الايد وحجمه اصغر. اما الانفينكس فبيجي كله من البلاستيك، لكن بيضيف شويه لمسات جماليه للموبايل، فمثلا ظهره لامع، فمثلا الزراير عليها ملمس مختلف، ففي المجمل شكله احسن. الانفينكس نوت 5 حجمه اكبر من المي A2 لايت، والموبايلين فيهم بروز بسيط للكاميرا. ننتقل للشاشه، وهنا الموبايلين بيجوا فول اتش دي ومن نوع IPS الاثنين، لكن شاشه انفينكس نوت 5 من وجهه نظري انا الوانها احسن شويه وسطوعها احسن في الشمس. اما شاشه شاومي ففيها نوتش، فالناس اللي بتحب النوتش فدي هتبقى ميزه اضافيه ليهم. ننتقل للصوت، والصوت في الموبايلين يعتبر كويس جدا، التجربه الصوتيه عموما كويسه جدا، لكن سماعه شاومي هتكون اعلى شويه، ولكن نفس النقاء ونفس العمق ونفس التجسيم والحاجات دي كلها. لكن سماعه مكالمات انفينكس اعلى من سماعه مكالمات شاومي. الاثنين فيهم منفذ هيدفون جاك، لكن شاومي فيها مايك اضافي لعزل الضوضاء، بينما انفينكس ما فيهاش. لكن في المجمل التجربه الصوتيه في الاثنين تقريبا متعادله. الكاميرات، بعيدا عن المواصفات التقنيه لكل كاميرا، خليني اقول لكم مين بيكسب في انهي اضاءه معينه. في الضوء القوي شاومي بيدينا صور بتفاصيل وحده افضل من انفينكس. الوان شاومي بتميل لانها تدي المشهد الطبيعي، عكس انفينكس انها بتميل انها تعالج الصور وتحاول تخلي الالوان متشبعه اكتر، وده ساعات بيخلي الصور مميزه جدا وتحب تبص لها، وساعات بيخليها شكلها مش حلو. في المجمل الكاميرتين هتطلع صور حلو الصبح، لكن شاومي هنا هيكون افضل بخطوه. في ضوء الليل الاثنين مش هتاخد منهم صور حلوه كعاده الفئه دي عموما، لكن انفينكس بيدي اداء افضل شويه بالليل عن شاومي، بالتالي انفينكس افضل خطوه هنا. السيلفي الصبح وبالليل يكسب فيه انفينكس بالوانه الافضل وزاويه العدسه الاوسع، والصور بتبقى منوره اكتر عكس الشاومي اللي بيقدم صور مظلمه، وساعات كتير بتحس الوانها عليها طبقه تراب كده، لكن حده الصور للشاومي برضه. في المجمل انفينكس يكسب في السيلفي، بينما الكاميرا الخلفيه صحيح قريبين من بعض بس شاومي يكسب فيها. دول فيديوهين متصورين انفينكس نوت 5 ضد الشاومي مي A2 لايت، الاثنين على فول اتش دي في اضاءة الغروب تقريبا. تقدر تشوف الصوت اللي جاي من الاثنين، وكمان الاهتزاز وكم الاهتزاز، غير طبعا الالوان والتفاصيل والدايناميك رينج والكلام ده كله. يعني اللي انا ملاحظه ان الانفينكس بيرفع الالوان اكتر من الشاومي مي A2، وبرضه منور اكتر شويه، لكن يمكن دقة الشاومي مي A2 احسن شويه، الصوره شارب اكتر. خلينا بقى نقلب على الكاميرا الاماميه. ده تصوير فيديو بالكاميرا الاماميه للشاومي مي A2 لايت والانفينكس نوت 5. برضه في ضوء المغرب تقريبا، احنا دلوقتي بس طبعا الفتحه بتاعت العدسه هنا او زاويه العدسه هنا اوسع، بينما هنا زاويه العدسه ضيقه اكتر في المي A2. الملاحظه برضو هنا اللون منور قوي، هنا مش منور قوي. البطاريات، انفينكس بتقدم بطاريه 4500 ملي امبير، ودي ادتني 12 ساعه سكرين اون تايم على داتا من غير مكالمات، بينما شاومي بتديني 4000 ملي امبير، ودي ادتني حوالي 9 ساعات ونص 10 ساعات سكرين اون تايم على داتا برضو من غير مكالمات، فده تفوق بسيط لانفينكس. لكن التفوق الثاني لانفينكس هنا انها بتدعم شحن سريع، ومع شحن سريع في العلبه فالموبايل بيشحن في حوالي ساعتين الا ربع بس، او ساعه و40 دقيقه، عكس شاومي اللي الموبايل بيشحن فيها في ساعتين تقريبا ونص من غير شحن سريع. بالتالي البطاريات اظن انفينكس بتكسب فيها. بالنسبه للجي بي اس، الاثنين جي بي اس بتاعهم كويس جدا، الاثنين نافيجيشن فيهم كويسين جدا، في بصمه في الاثنين كويسين جدا، وسرعتهم كويسه ودقتهم كويسه. هنيجي نتكلم عن اداء الموبايلات، فانفينكس بيجي بميديا تك هيليو بي 23، بينما الشاومي بيجي بسناب دراجون 625. الناس عموما لما بتسمع كلمه ميديا تك دايما بتروح ناحيه سناب دراجون وبتفضل سناب دراجون، لكن اداء الموبايلين او اداء المعالجين دول اصلا متشابه جدا، الاداء يعتبر زي بعضه. لو حتى بصيت على البنش ماركس بتاعتهم هتلاقي البنش ماركس قريبه جدا من بعض، ده بيجيب 76000 نقطه اللي هو سناب دراجون، ده بيجيب 83 او 82000 نقطه اللي هو ميديا تك، فالاثنين في الاخر ادائهم قريب جدا من بعضه، وفعليا على الارض ادائهم برضو عمليا
قريب جدا من بعضه، فالاداء هنا متساويين سواء في الالعاب سواء في العادي. السوفت وير برضه هنا متعدد لان هما الاثنين خام وبيجوا تبع اندرويد 1. تجربتي الشخصيه مع شاومي مي اي 1 اللي هو النسخه القديمه من المي اي 2 ما كانتش اعتماديه قوي وما كانتش بجوده عاليه قوي. كمان انفينكس كان في ناس كتير جدا بتشتكي من جودتها وان موبايلاتها بتبوظ. اسمع ان الوضع اتحسن دلوقتي وان مرتجعات انفينكس في المحلات قلت على عكس زمان. العكس بالنسبه لشاومي، شاومي كانت زمان جودتها احسن بالنسبه اللي انا بسمعه من الناس، يعني مش تجربتي الشخصيه، ودلوقتي في مشاكل اكتر. لكن عموما بالنسبه لي شايف ان الاثنين تقريبا متعادلين، الاثنين متعادلين في نقطه الجوده والاعتماديه، ما فيش واحد فيهم يعلى عن التاني. لما نيجي نتكلم عن التوكيل فعندنا هنا توكيل شاومي الناس بتشتكي منه، وعندنا هنا توكيل انفينكس الناس بتشتكي منه. هتلاقي هنا تجارب سيئه، هتلاقي هنا تجارب سيئه، هتلاقي هنا تجارب حلوه، هتلاقي هنا تجارب حلوه، فهم هتلاقي متعادلين. لكن في نقطه ان انت تلاقي تصليح للموبايل بره التوكيل وتلاقي ليه اكسسوارات اكتر وتصليح في اي مكان، فاظن ان انفينكس هتكسب نظرا انها اكثر انتشارا من شاومي في وقتنا الحالي. الشبكات في الموبايلين اظن زي بعض، يعني ما واجهتش اي مشكله في الاثنين. الموبايلين بيدعموا يو اس بي او تي جي، الموبايلين فيهم منفذ منفصل للميموري، الاثنين فيهم لمبه اشعارات وهم الاثنين من لون واحد، بس واحده اللي هي انفينكس باللون الازرق وشاومي باللون الابيض. الاثنين ما فيهمش راديو، انفينكس معاه في العلبه كفر وسكرين بروتكتور وسماعات اذن، بينما شاومي ما فيش. شاومي فيه مايك اضافي لازاله الضوضاء بينما انفينكس ما فيش. الخلاصه الموبايلين قريبين من بعض جدا ومواصفاتهم قريبه من بعض جدا، وتقريبا الفروق ما بينهم بسيطه جدا. فانفينكس يكسب في البطاريه والشحن السريع والسيلفي والشاشه وشكل التصميم الكويس والحاجات اللي معاه في العلبه، وانه ارخص من شاومي حوالي 200 300 جنيه. بينما شاومي يكسب في قوه الموبايل في الايد والصوت الاعلى والمايك الاضافي لعزل الضوضاء واداء الكاميرا الخلفيه والعزل في الضوء الكويس. ولو انت بتحب النوتش فهيبقى دي ميزه اضافيه لشاومي، ولو ما بتحبهاش هتبقى ميزه اضافيه لانفينكس. ولو بتحب الموبايلات الصغيره او الاصغر في الايد فدي ميزه اضافيه لشاومي، ولو بتحب الموبايلات الكبيره فدي ميزه اضافيه لانفينكس. في النهايه في وجهه نظري انا ان الانفينكس نوت 5 هو الخيار، لكن الراي في الاخر يرجع ليك انت، وانت بتحب انهي واحد وهتختار انهي واحد. بس كده ده كان الفيديو النهارده. لو عايز تتابعني او عايز تسالني على اي حاجه هتلاقيني على تويتر @احمد مدحت جدو، وهتلاقيني على صفحه الفيسبوك فون فور يو، وعلى جروب الفيسبوك فون فور يو كوميونتي، وعلى التليجرام فون فور يو. سلام.